اهلا وسهلا بكم اصدقائي، معاكم مستر بادجي. اصدقائي جوه مصر وبره مصر، برحب بكم في عياده بادجي، وبقدم لكم اسعار العصافير وطيور الزينه بسوق السيده عائشه ليوم الجمعه 15/10/2021، ولشهاده ارتفاع ملحوظ في اسعار البادجي بالتحديد النورمال بطفراته، وده المتوقع طبعا خلال الاسبوع اللي جاي كمان، علشان سوق او فتح باب التصدير. خلاص الناس هتبدأ تصدر والشغل هيبدأ يرجع لطبيعته مرة تانية مع الوقت يعني. قبل ما ابدا تقريري، حابب اشكر الناس اللي متابعاني، وحابب اشكرهم وانوه ان في تفاعل جيد خلال الفترة اللي فاتت، وفي اشتراكات بتيجي بشكل كويس، ودي حاجة لازم أشكركم عليها، ويعني هي مصدر سعادة بالنسبة لي، لأن هذا إن دل فإنه يدل على الفايدة اللي بتعود على الناس، وإن القناة ممكن في ناس بتستفيد منها، ودي حاجة طبعا كان لازم أشكركم عليها وأنوه ليها في بداية الفيديو. خلينا ننتقل سريعا لتقاريرنا وتفاصيل الأسعار وحركة السوق، ولكن بعد الانترو. اهلا وسهلا بكم اصدقائي مره تانية. نبدا سريعا في اسعار البادجي، ونبدا بالنورمال. الزغاليل ب70 والكبير 80 85، اللاتينو والالبينو العين الحمراء ب90 والكبير ب100، والفالو ب120 والكبير ب150. اما بالنسبه للفالو الجولدن ب130 140 للزغاليل، و160 170 للكبير. اما الشكر برصاصي كانت الزغاليل ب 350 الى 400 والكبير ب 700. البلاك وينج بالنسبه للاخضر والازرق اسعارهم ثابته من فتره، باستثناء بس الاسبوع اللي فات كان فيه بعض الانخفاض في اسعار البلاك وينج، ولكن النهارده البلاك وينج الاخضر ب 1500 للزغاليل والكبير ب 2000، والبلاك وينج الازرق ب 4000 للزغاليل والكبير ب 5000. تركيبات الريمبو ب 120 والكبير ب 150 طبعا، اللي هي الوايت فيس. اما اليولو فيس سعرها ممكن يزيد 10 أو 20 جنيه. الريمبو بيبدأ من 400 والكبير ب 600، أقل مستويات الريمبو. والشوش ب 120 والكبير 150 160. أما بالنسبة للفلل ب 250 والكبير ب 350. اللاتينو الفلل ب 400 والكبير ب 600. اللاسونج الأبيض الفلل ب 450 والكبير ب 650. أما بالنسبة للاسونج الأصفر الفلل ب 750 والكبير ب 1000. تركيبات الريمبو الفلل بتبدأ من 700 750 والكبير ب 1000، ده أقل حاجة برضو. والفلل الريمبو ب 1500 والكبير ب 2000، أقل مستوى في الريمبو. بالنسبة للفلل ممكن الأسعار ترتفع طبعا على حسب مستواها. الرصاص الإنجليزي كان سعرها منخفض النهاردة، كانت بتبدأ ب 200 والكبير 350 إلى 400، والإنجليزي 1500 والكبير 2000، ده أقل مستوى في الإنجليزي. طبعا الإنجليزي أسعاره بترتفع عن كده بشكل كبير. ننتقل بقى من البادجي الأسترالي إلى الكوكتيل. الكوكتيل الحبشي كان ب 160 الزغاليل والكبير ب 220، واللم مع الذكور أكتر. أما الإيزابيلات والمصبعات كانت ب 280 والكبير ب 350. اللاتينو ب 380 للزغاليل والكبير ب 450. الإيزابيل الفرنساوي كان ب 400 والكبير ب 550، وكذلك سعر المصبعات نفس سعر الإيزابيل 400 والكبير ب 550. أما بالنسبة للألبينو كان ب 1100 والكبير ب 1700، وكان فيه لم كويس النهاردة على الألبينو. ننتقل إلى أسعار الروز والفشر. الروز الأخضر كان ب 200 والكبير ب 300، والألوان 220 والكبير 320. أما بالنسبة للروز اللاتينو كان ب 300 والكبير 375. الأوبلاين أورانج ب 600 والكبير ب 1000، والألبينو ب 600 والكبير ب 1000. اسعار الفشر ب 200 والكبير ب 300. زبيلتات وذهبيات برضو نفس السعر 200 والكبير ب 300، يعني جميع الوان الفشر النورمال 200 والكبير 300. اللاتينو كان ب 400 والكبير ب 600، وبالنسبه للالبينو كان ب 350 والكبير ب 550. ننتقل لاسعار الفينش. وزي ما نوهنا في الاسبوع اللي فات ان في بعض الطيور المحظور بيعها زي البغبغانات وعائله الفينش وعصفور المينا، الحاجات يعني اللي هي صيد فعامة، أو الحسون برضو كذلك من المحظور بيعها في سوق الجمعة، لكن السوق شغال عادي بالنسبة للعصافير العادية اللي احنا اتكلمنا عنها. الزبرة ب70 والكبير ب90، والفراولة ب80 والكبير ب110، المدبوح ب180 والكبير ب250، والمدبوح من العصافير المحظورة. الجاوة الحبشي ب200 والكبير ب300، الجاوة الفون ب350 والكبير ب550، الجاوة السيلفر ب250 والكبير ب370، الجاوة الأبيض ب200 والكبير ب350، والكناري ب400 والكبير ب600. أما بالنسبة للحسون والحسون محظور ب300 والكبير ب350 والكبير ب400.
اما بالنسبه لعصفور الجولدن فينش كان سعر الجوز الشغال بيبدا من 1500 جنيه، واليمام الماسي ب 250 والكبير ب 350. وعصفور المينا التفريخ المصري من العصافير برضو المحظوره لعلمكم، ولكن سعرها كان ب 250 للزغاليل والكبير ب 400. واخيرا ننتقل الى البغبغانات. وبالمناسبه البغبغانات برضو من العصافير المحظور بها في السوق، زيها زي الطيور الجارحه، واي حاجه صيد عامه بتكون محظوره. بالنسبه بقى لاسعارها في عجاله كده، الذره الهندي ب 2000 للزغاليل والكبير ب 3500. الذره الامريكي ب 8000 والكبير ب 13000. والروزيلا ب 2700 2800 للزغاليل والكبير ب 4500. اما بالنسبه للسانكانيور كان ب 6000 والكبير ب 9. والكاسكو الافريقي برضو يعني من اكتر الحاجات اللي ممكن تكون محظوره، الكاسكو الافريقي التفريخ المصري منها كان ب 9000 وبيوصل ل 15000 جنيه زي سعره في الاسابيع اللي فاتت. اما بالنسبه للصيد فكان بيبدا من 6000 او 5500. وبكده نكون انتهينا من اسعار النهارده ومن تقرير النهارده. لو كنت استفدت من الفيديو او عجبك ما تنساش اللايك الجميل عشان تدعم الفيديو وتدعم القناه وتوصل الفيديو لاكبر عدد ممكن من المتابعين والهواة. لو عندك اي استفسار سيبهولي في الكومنتات. لو عندك اي معلومه ناقصاك في تربيه طيور الزينه هتلاقيها عندك في قائمه التشغيل، سلسله امراض الطيور وعلاجها، اساسيات تربيه البادجي، تقرير الاسعار اسبوعيا، سؤال وجواب، معلومه كل يوم. كل دي تقارير او كل دي قوائم تشغيل هتلاقيها موجوده عندك في القناه. وكده اكون خلصت فيديو النهارده وتقرير النهارده، واشوفكم الفيديو الجاي في عياده بادجي.